سلاما للذين يقولون لنا كلاما جميلا غير محبط حين نسقط أو نفشل. سلاما للذين إذا وجدوا فينا جرحا طيبوه أو حزنا فمسحوه ومن وقعه ومساحته خففوه. سلاما لمن لا يتغيرون علينا مهما تغيرت الظروف، للذين لا يجيئون إلا بلسما، للذين حضورهم مبهج وكلامهم غير مزعج، للذين يرممون ما تبقى من أمل